مساء الخير عليكم عرايسي زينات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير، ان شاء الله تلقاكم مهنيات. اليوم اول فيديو في دارنا كما راكم تشوفوا حبيباتي، بديت معاكم la vidéo من الكوزينة. قبل ما نبداو la vidéo نتمنى منكم انكم تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل الجديد تاعي. الجديد راهو جاي بقوة حبيباتي، نتمنى منكم انكم ما تخجلونيش وتشتركوا في القناة. هنا كما راكم تشوفوا حبيباتي بديت نهاري من دارنا كما راكم تشوفوا، بديت نهاري من الكوزينة. رحت هكا لدارنا نطلع عليهم، ومن بعد كيما راكم تشوفوا كانوا شوية تاع الماعن، قلت ولا pourquoi pas وعلاه ما نغسلهمش. شوفوا مجموع وحده تروح هكا لدارهم، surtout العروسة اول مرة تروح لدارهم بعد الزواج تاعها، تولي تحس الحالة غريبة، تولي تحس روحها باللي شغل راهي غريبة على الدار اللي راهي فيها ولا لا لا. شكون حست هذا الاحساس كي راحت لدارهم؟ تولي تحس باللي بزاف حفايس تبدلوا مع انه ما تبدل والو. شكون حست هذا الاحساس كي راحت لدارهم هاد المرة الاولى؟ انا كيما راكم تشوفوا بعد ما غسلت هذوك الماعنات اللي كانوا، رحت درت لها غسله الله الله للفورنو. هذه هي نعاونوا ماما، شغل نتفكر ياماتي ولا لا لا. تفكري الايامات كي تروحي لداركم تاع كنتي تخدمي انتي الشغل، وكان هذاك الشغل لازم عليك انتي اللي تخدمي، ما كان حتى وحده تخدمو، انتي تخدمي. حبيت من هذا الفيديو نتطرق المشاكل العائلات، المشاكل تاع اهل الزوج يديروا بزاف مشاكل. كاين بزاف عائلات ما يحبوش وليدهم كي يتزوج، يحبوا يحكموا فيه، ما يحبوش يشوفوه à l'aise. الا شافوه متفاهم مع مرته يقول لك هاي دايرته خاتم في صباعها، راهي تحكم فيه، راهي هي تسير فيه، راه هي رجعته باش راجل، هي اللي راهي كل شيء. هاد الاشياء بزاف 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 غالبة على المجتمع تاعنا، انه يعني ماشي كامل العائلات، بعض العائلات ما يحبوش يشوفوا وليدهم مهني. كي يشوفوه مهني تحكم لهم القنطة بلي لا لا، علاه راه مهني، علاه راه مهني، ما انت راهي سحرات وراهي دارت له، راهي عملت له. ما راهمش شغل يحبوا اللهنا والفرحه تاع ولادهم. ومن جهة واحدة اخرى كاين العروسة المسكينة، بصح كاين des عرايس وهما اللي يجيبوا المشاكل، من هذو ما نحوهاش. ثاني كاين عرايس وهما اللي ما يدخلوش بنيتهم. بصح اليوم الموضوع تاعنا العكس، الام والاخواتات اللي يحبوا يكرهوا لها حياتها العروسة هذيك، يحبوا ما يحبوهاش يفرح، ما يحبوهاش تخرج، ما يحبوهاش تهنى، ما يحبوهاش يشيلها راجلها حاجة. الا شافوهم متفاهمين يديروا مشكل بيناتهم، نهار كامل يديروا لها المشاكل. هاد الفئة من الناس كيفاش نتعامل معاها؟ كيما وحده في ال live ديك النهار يحضروا ال live على بالهم، قالت لي بلي هو يسمع ليما، هو ولد يماه، واش ندير له؟ خلاص هو على بالو بلي هما راهم يظلموا فيا، بصح ما يحبش يبين لي. نقول لك حبيبتي شوفي، اي وحده فينا تزوجت باش تتهنى، parce que على بالي بلي كاين بزاف منك عبي هذا الفيديو هذا. اي وحده تزوجت باش تتهنى، اي وحده تزوجت باش تكون اسره، اي وحده تزوجت باش تفرح، باش تجوز يامات شابين. ما تخلوش هاد اليامات اللي لازم تعيشيهم bien يخسروا لك على جال عباد، على جال عباد ما يخافوش ربي، على جال عباد غيورين، على جال عباد حسادين، على جال عباد حبوا يعيشوا لك حياتك. parce que كاين ناس يحبوا يعيشوا حياة الناس، ما تكفيهمش حياتهم، يحبوا يعيشوا حياة الناس بجميع تفاصيلها. نقول لك حبيبتي انتيا ما ديري مشاكل مع الزوج تاعك، ما تحكي له عليهم، ما تقولي له داروا لي، ما تقولي له عملوا لي والو. حبيبتي كوني كيما الجبل، شتي الجبل كيفاش راسخ في بلاصتو، كيفاش ما يبوجيش، كوني هكاك، خليهم يديروا واش يحبوا، قتليهم بالقنطه. المهم تضحكي فرحي، عيشي حياتك مع راجلك، كي خليهم هما يقولوا له غير المشاكل يكره منهم، parce que automatiquement انتيا اني خلي نروحوا ال côté تاعك. انتيا كي تكوني زعما عندك انسان يجيب لك غير المشاكل غير المشاكل غير المشاكل، فلان عمل دارت لي عملت لي، تكرهي حتى كون يكون وليدك تكرهي، تقولي غير تشوفيه يقولي جاي يشتكي لي، خلاص تكرهي، ما توليش تحبي تقابليه كي يكونوا كاينين غير المشاكل، صح ولا لا؟ لا mais الانسان اللي دائما يريحك، الانسان اللي يعطيك طاقة ايجابية، الانسان اللي يقول لك كلام مليح يفرحك، تحس تكوني معاه ضحكانه فرحانة، تحبي تقعدي معاه، تحبي تقصري معاه، تحبي تولي تنجذبي ليه. par contre هذاك الانسان اللي يقعد يشتكي، صح ولا كذبه حبيبتي؟ عمال ديري هاد الفكرة في راسك بلي هما حبوك توصلي لهذاك الشيء. نعم ايه اختي، وهما حبوك انك تقعدي تشتكيلو، هما حبوك تكوني هكاك، حبوك ماشي à l'aise، ما حبوكش فرحانة. هما هذوك هما الهدف تاعهم. كي يشوفوك هكاك ويشوفوا باللي راهم يشمئزوك كيما يقول لك، راهم يديروا راهم يفرحوا كي يشوفوك تتنيرفاي، تتقلقي، تروحي تحكي له فلانه فلتانه. انسايهم حبيبتي، حتى كنت تكوني عايشه معاهم في نفس العائله، في نفس الدار، يعني في نفس l'entourage، انسايهم، عيشي حياتك حبيبتي. نوضي صباحي، لا كان عندك واجب عليهم تخدمي، زعما تغسلي ولا تطيبي ولا تطيبي القهوة لراجلك ولا طيبي الفطور، خدمي ديك الخدمة تاعك وروحي حبيبتي ال chambre تاعك، سقمي روحك، فرحي روحك، اقعدي مع روحك، ماكيي، يجي راجلك يلقاك الله الله عليك، مشي شعرك تجبديه، ديري الاشياء اللي راهي خاصتك، قراي قرانك، صلي صلاتك. هذا ما كان حبيبتي. وخزري فيهم غيرهم، وهو خليهم هما يعيطوا، خليهم هما يديروا واش حبوا، انت فقط ابتسمي حبيبتي، ابتسمي، ابتسمي الدنيا تبتسمك، تضحكي، حوسي راجلك يخرجك، حوسي عليه يخرجك، حوسي عليه، ديروا اشياء مع بعضاكم، surtout اللي راهم في البداية حياتهم حبيبتي. عيشي حياتك، ما تقعديش تسمعي لهم وتسمعي لمشاكلهم، من بعد تلقاي باللي تعرويس تاعك كاع ما جاش، جاز كاع مشاكل، جاز كاع غمه، جاز كاع قنطه. الناس تفرح كي تتزوج وتحب دير ذراري وتحب ولادها كي ترفد بالفرحه والهناء والسرور، وانتي قاعدة لا فلانه قالت علانه قالت. لا لا حبيبتي، خليهم يقولوا واش حبوا، خليهم يقولوا واش حبوا. ايه انعم، ايه انا ماشي مليحة. وبعد كي يشوفك يحس الزوج هذاك بلي راهو مرتاح معاك، تشوفي حبيبتي كيفاش يولي يجبد عليهم، لو كان تكون ماشي غير يماه يجبد عليها، حتى كنت تكون يماه كما قلت لك يجبد عليها، parce que راه يدير له مشاكل يتخنقوا وانت راكي تفرحيه حبيبتي. الانسان يحب الانسان اللي يريحه، ما يحبش الانسان اللي نهار كامل يشتكي له. هذه نصيحة حبيبتي. انا كيما راكم تشوفوا بعد ما غسلت هذوك الماعن وكامل رحت وجيت القهوة، ومن بعد رحت درت لهم بيتزا العشاء، جات تشهي حبيبتي كيما راكم تشوفوا، شاهدكم في الجنة. قعدنا هكا قصرنا شوية. اختي الاخرى كيما شفتوا كانت سيقت كامل الحالة. وهنا لحقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى اللقاء.